أسعد الله أوقاتكم بكل خير. معكم رحالة مستكشفة ملف صقر. وصلنا إلى أجمل الأماكن الطبيعية على مستوى العالم، في هذا المكان الرائع الجميل وهو يسمى زير سويو دبيات باركي. هذا موجود في سامسون شمال تركيا. انظروا إلى هذا المكان الجميل الرائع، يعني جبل جبال يتوسط هذا المكان هذه البحيرة الطبيعية، وهي تعتبر محمية طبيعية فيها الطيور الكثيرة ومنها النادرة. كما تشاهدون هنا جبال كثيرة تحاط بهذه البحيرة الجميلة، وأيضا يوجد مجموعة من الهضاب والجبال. جينا لهنا للاستكشاف، نطلع على ماذا يوجد في هذه الأماكن على مستوى العالم. أدعوكم لزيارتها، وأهلا وسهلا بكم. مع تحياتي ملف صقر من أضخم المنتزهات الطبيعية والمحميات على مستوى العالم.